الوصفه اللي غادي نتقاسم معكم البنات وصفه طبيعيه معالجه مجربه البنات وناجحه، معالجه لنزلات البرد. الا عندك الم في الراس، الم في الحلقه البنات، سيلان ديال الانف، الكحه، عظامك تيكونوا مدقدقين عليك، الجسم ديالك فيه ديك الرعشه البنات، هاد الوصفه مجربه وناجحه في علاج نزلات ديال البرد، معالجه لانها عباره عن انتيبيوتيك طبيعي. المكونات ديالها زوينه، كتقوي لنا المناعه وكطرد لنا البنات داك الزكام، كطرد لنا البنات ديك الكحه الناشفه اللي كتبقى لنا في الصدر ديالنا، كتعقم لنا الحلق ديالنا البنات. مرحبا بكم في لا فيديو، استافدوا وكنتمنى تبارطاجيو البنات لا فيديو، تبارطاجيو الوصفه باش تعم الفائده. نعرفوا المكونات البنات، اشتركوا في القناه وفعلوا زر الاشتراك باش توصلوا بالجديد ديال الوصفات. كنتمنى البنات تشوفوا الوصفه لانها وصفه مجربه وزوينه وبها كتعالج البنات معظم النزلات ديال البرد ديال هذا الوقت البنات، لان الوصفه جربتها انا وعجبتني وعطاتني نتيجه فعاله. هذا كنقترحها عليكم في القناه البنات. اول المكونات اللي غادي نخدموا بها البنات كنخدموا بزيت العود. كنعرفوا بان زيت العود فيها بزاف ديال المزايا وديال الفيتامينات اللي كتعمل على ترطيب ديال القصبه الهوائيه ديالنا، الصدر ديالنا البنات. زيت العود كندخلوه في الوصفات كلها لانه زوين طبيعي، واحد المكون اللي هو طبيعي اللي هو كتستافد منه القصبه الهوائيه ديالنا. غادي نزيد البنات، درت معلقه كبيره ديال عسل يكون نوعيه جيده. العسل البنات هو شفاء لكل داء البنات. كنعرفوا بان العسل فيه بزاف ديال الفيتامينات اللي هو كيحتاجها الجسم ديالنا. كنزيد هنا البنات تقريبا نص معلقه صغيره ديال الزعتر البلدي. الزعتر البلدي اللي كيكون نقي من طبيعه الحال، منقيينه ودايرينه موجود عندنا في شي قرعه هكذا في المطبخ ديالنا. كندير غير نص معلقه وكنديرها على المكونات ديالي. هنا كنحاول نعصر البنات نصف حامضه. كنعرفوا بان الحامض هو واحد المكون اللي كيعقم لينا الجسم ديالنا، كيطرد لينا السموم من الجسم ديالنا. لا فيتامين سي البنات هو عنده قيمه عاليه، كتركز فيه لا فيتامين سي، ولا فيتامين سي هي اللي كتعاون الجسم على الامتصاص، ومن طبيعه الحال لا فيتامين سي تقوي لنا المناعه. كنديروا نص حامضه كافيه البنات في الوصفه ديالنا. كنجيب، ما تمشيو فينا البنات، بقاو معايا لان الوصفه مفيده بزاف وزوينه يا البنات. كنتمنى تبارطاجيو لا فيديو باش تعم الفائده، لان الوصفه مجربه البنات مني شخصيا، مجربه وناجحه وكتعطي واحد المفعول في اليوم الاول. ما شاء الله كتحسي بداك الراس، داك الحريق ديال الراس كيتهدن البنات. انا هنا زدت واحد الطريقه مرسو هكذا ديال سكينجبير خضر. كنعرفوا بان سكينجبير خضر كيدخل انه في المكونات اللي كتطرد لنا النزلات ديال البرد، لانه كيسخن لنا الجسم. فاش كيسخن الجسم كترتفع المناعه، وكتكون اننا الجسم ديالنا كنقويو الجهد ديالو والمناعه ديالو، كنطردوا به النزلات ديال البرد. عندي هنا البنات 2 رويصات او 3 ديال الثومه انتيبيوتيك طبيعي اللي هو كنحافظوا البنات به على فيروسات ما كيدخلوناش للصحه ديالنا، لي بكتيري ما كيتمركزوا ليناش في القصبه الهوائيه او الحلق ديالنا. البنات اللي كيتشكاو ان الثومه كتاثر لهم على لا طونسيون ديالهم ما يديروهاش، او لا يديروا غير حبه وحده. انا ما عنديش مشكل بالثومه، كنديروا البنات هاد الوصفه كنديرها مره في الاسبوع باش كنحاربوا هاد النزلات ديال البرد وهاد الوقت هذا اللي هي مرتفعه فيها بزاف. انا عندي هنا 3 ديال الريوز، 3 الحبات ديال الثومه الحمراء. كنحيد لهم القشره ديالهم وكنزيدهم على المكونات ديالي. هاد الوصفه غنيه يا البنات والطب ديال الوصفات في علاج النزلات ديال البرد. زدت هنا البنات عندي البصل الاحمر سمحوا لي كيقوي البنات المناعه عن تجربه. الى وضبنا عليها البنات غير واحد الاسبوع البنات، السيدات اللي عندهم الفطريات في الاظافر او ما بين الصبعان فاش كنتوضاو كيبقاو لنا ما بين الصبعان اوميد يعني فيهم الماء، ومن بعد كتبقى ديك الرطوبه من بين الصبعان وكتجي ديك الحساسيه ديك الحكه. داوموا البنات على ماء البصل او لا غير البصل هكذا مرقق مزيان، وتاكلوه 2 المرات حتى 3 المرات في النهار.
كتمشي ديك الفطريات البنات ديال البشره. والله البنات الا عن تجربه، انا درت هنايا في المكونات ديالي جوج ديال البصيلات حمر. البصله البنات انا كتعجبني كناكلها بكثره. السيدات اللي ما كيقدروش على الريحه ديال البصله يديروا حبه وحده ديال البصل الاحمر، يكون البصل الاحمر. هنا البنات كندير 4 الحبات ديال القرنفل. القرنفل كيساعد لينا في تعقيم الحلقه البنات. القرنفل زوين بزاف وكيوصيو به بزاف ديال الدكاتره ديال التغذيه في هذا الوقت ديال هاد النزلات ديال البرد. البنات هاد المكونات ديالي ما كنزيد عليهم حتى حاجه، غير في داك القياس ديالهم كنحاول نطحنهم بهاد الاله هادي حتى كنيلهم. كنحصل على واحد العصير اللي هو متجانس، خليط او عصير متجانس غني البنات، غني بفيتامينات وبمواد اللي كترفع لينا المناعه في الجسم ديالنا. هاد المقدار البنات اللي كنتقاسم معاكم كنوجدوا المقدار ديال 3 ايام او 4 ايام حسب الناس اللي موجودين في الدار. نقدروا ناخذوه 2 المرات حتى 3 المرات في النهار البنات. قبل ما غادي نوجدوها البنات باش ناخذوه باش نشربوه، كنصفيوه باش نكونوا حصلنا على واحد المشروب او العصير اللي بدون شوائب. من الاحسن البنات تصفيوه باش ما يجيكمش في الماء ديالكم شي حاجه اللي هي ما تطحناتش. حاولوا عطيوه الخاطر وعطيوه شويه ديال الوقت حتى كنصفيوه. كندوزوه في المصفات بحال هكا وكنحطوها البنات موجود عندنا في المطبخ ديالنا، بلا ما تحطوه في الثلاجه، حطوه غير في المطبخ في الكوزينه هكذا. ومن على الصباح البنات ما كناخذوش على الريق، لان فيه مكونات اللي تقدر دير ديك لاسيديتي، كتقدر تحرق لينا المعده ديالنا. من بعد الفطور كنعرفوا فاش كنتصابوا من نزلات ديال البرد ما كتكونش الشهيه ديال الماكله، ما كنقدروش لا نفطروا لا نتغداو، ما كتمشي يعني الشهيه ديال الاكل كتمشي. نحاولوا نديروا شي حاجه نفطروا، ومن بعد كنديروا كاس ديال الماء دافي كما شفتوا في الاول ديال لا فيديو البنات. كنديروا 2 معالق حتى 3 المعالق كبار، كنحاولوا نخلطوهم مزيان حتى كيترسبوا ويطلقوا لنا المكونات في ديك الماء دافي. وكنشربوهم البنات، كنشربوا 2 المرات في النهار. كنشربوا في الصباح من مور الفطور بشي ساعه، ونعاودوا نشربوا في الليله البنات. وهذا المقياس كما قلت لكم اللي تقاسمت معكم ان شاء الله غادي تبراو البنات، وغيجيب ربي الشفاء العاجل لكل مريض ان شاء الله. البنات وصفه مجربه وناجحه ووصفه فعاله البنات، دغيا ما شاء الله ما شاء الله دغيا كتولي ما كيبقاش الكحه، ما كيبقاش داك الالم ديال الراس، ما كيبقاش السيلان ديال الانف البنات. ونوصيكم البنات السيدات اللي كيكون عندهم كتكون هاد النزلات ضروري ما ديروا المضمضه بالملح البنات، راه كتعاون على تعقيم ديال الحلق ديالنا. كما قلت لكم كنشربوها 2 المرات في النهار. كنتمنى البنات بارطاجيو لا فيديو باش تعم الفائده.